هي ترجمة وافية لحب البحرين، كشفت تفاصيلها الميادين والشوارع التي اكتظت بروادها من أبناء الوطن المخلصين، ممن رسموا أجمل اللوحات القيمة في الانتماء اللامحدود لمملكتهم الغراء. نعم، جموع المواطنين جابوا جميع مناطق المملكة احتفاء بما تمر به البحرين من مناسبات وطنية خالدة. عمدت أدمغة المارين بالمكان على أن تحاور الوقت في تسارعه ليبقي على أجمل اللحظات التي دخل من خلالها عشاق الديرة في حالة من اللامركزية العاطفية أصابت المجتمع بفئاته كافة لترسم نطاق لا حدود في حب الأرض الخليفية. أعياد وطن ازدانت شوارعه بألوان الدفء والسلام، فالأحمر له رونق خاص وللأبيض حكاية أخرى تتمختر بين خيوطه فصول الانتماء التي ترجمها شعب يعتز بإحيائه لذكريات تفصح عن عظيم شأنها، بدءا من قيام الدولة البحرينية الحديثة في عهد المؤسس أحمد الفاتح ككيان عربي إسلامي عام 1783 ميلادية إلى الذكرى 43 لانضمام البحرين للأمم المتحدة كدولة كاملة العضوية، وصولا إلى الذكرى 15 لتسلم صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة مقاليد الحكم في البلاد. كل الحب وتحياتي لهم، كل عام البحرين بخير ودوم عزكم إن شاء الله. مستنسين وطالعين ويا اليهول والمسيرة، وكل سنة والبحرين كلها بخير ويديم علينا الأفراح ويديم عز البحرين. أشكر البحرين على هذه الحفلات اللي مسويينها والألعاب اللي مسويينها والبرامج اللي مسويينها في البحرين. جيتنا ما هي بالفاضي، جيتنا إلا غلا ومعزة، وانتو أهلنا وربعنا وكل ما فينا. عقول رغم بساطة تفكيرها إلا أنها أتقنت إيصال ودها العاطفي لمن سكنت في سرائرها النقية. نقول لك كل عام وانت بخير، إن شاء الله تدومي طيبة. البحرين يكون في الوحدة، نشوف علم بلدنا مرفوع فوق الراس. وببارك في العيد الوطني. I love you بحرين، أحبك بحرين. كل سنة وانت طيبة يا البحرين، والله يديم عليك ألف سنة. لطالما كانت البحرين ولا تزال تزهو بتعاضد أبنائها لتمضي نحو طريق ملء أرضه الورود. لوحة لانتماء قيم تفنن في رسمها الصغار قبل الكبار، جسدت حب وطن نسجت في مقامه أبدع الكلمات، ليأتي الرد مسرعا من قبل أعظم السيدات معكم نحو مستقبل آمن مزدهر لا تعيقه صنوف الملمات. لتلفزيون البحرين، محمد رشادات.